application 16 page 276 على الكتاب. عم يقول لي une radiation ultraviolet de longueur d'onde lambda égale 300 nanomètres éclaire la surface d'un métal dont le travail d'extraction est WS égale 3,4 électron-volts. يعني عم يقول لي أنا عندي ميتال surface métallique. الترافاي ديكستراكسيون له للإلكترون من قلب الأتوم هو 3,4 إلكترون فولت. شو هي الإلكترون فولت؟ هي يونيتي للإنرجي، يونيتي غير الجول أصغر بكتير اسمها إلكترون فولت. طبعا في عنا تحويل بيناتهم بنحكي عنها بعد شوي بتمرق معنا. فإذا هذا الميتال نوعيته إذا أنا بدي أسحب منه إلكترون مثل ما حكينا هذيك المرة الإلكترون اللي إياه على الأتوم، إذا أنا بدي أسحب الإلكترون خليها تطلع برات الأتوم بدنا أقل شيء هو 3,4 إلكترون فولت. واللامدا والرادياسيون اللي هي بتحمل الانرجي او الفوتون اللي هي بتحمل الانرجي عندها اللونجور دوند هذا. السؤال هو ياتيني une émission d'électrons، هل انا بقدر شيل الالكترون من قلب الاتوم؟ هي شغله. الشغله الثانيه اذا كان وي سي وي كالكولي سون انرجي سينيتيك. نحن قلنا الانرجي اللي بتاخذها الالكترون قسم منها بتستعملها حتى تتخلص من الليزون، والقسم الثاني بتستعمله حتى تحصل على سرعه على انرجي سينيتيك. طيب كيف بنعرف اذا في اكستراكسيون دينرجي او دان الكترون او لا؟ اول شيء بنجيب الانرجي لللامدا للفوتون. الانرجي للفوتون حكينا هذيك المره هي E ايكال H فوا نو، قلنا نو هي فريكونس او فيني استبدلها H فوا سي سور لامدا. هلا جي رومبلاس شاك تيرم بار سا فالور. بالنسبه للH هي رقم ثابت هو بيعطينا اياه بيساوي 6,6 fois 10 à la puissance moins 34. هذا دائما هيك. كمان السي هي célérité de la lumière dans le vide اللي هي بتساوي 3 fois 10 à la puissance 8 متر بار سكند. بيبقى عندي اللامدا معنى اللامدا en نانومتر يعني هي 300 fois 10 exposant moins 9 حتى احولها على المتر. هيك بكون انا بقدر احصل على الانرجي dans le système international يعني بالجول. نحط الجواب على الكالكولاتريس بيطلع معنا 6,6 fois 10 exposant moins 19 جول. ولكن كومباريزون هلا ما ظابطه. ليش؟ لانه الانرجي للفوتون يعني هيدي الاتوم هيدي نويو هيدي الالكترون هيدي الفوتون اللي جاي من هون تحمل انرجي بتساوي 6,6 fois 10 puissance moins 19 جول، بينما هذا الالكترون بده مينيموم 3,4 الكترون فولت. والكومباريزون لتصير ممكنه لازم يكون عندي ميم يونيتي، يعني لازم احول الانرجي للفوتون على الالكترون فولت. كيف نحن بنحول؟ بكل بساطه شو بنعمل؟ بنقسم ب 3,6 يعني الانرجي للفوتون هون هي زادة كمان للفوتون بيساوي 6,6 fois 10 exposant moins 19 sur 1,6 fois 10 exposant moins 19 كمان. هذا الرقم كمان ثابت. هذا الرقم نستخدمه للتحويل من الجول للإلكترون فولت. الجواب هو 4,13 إلكترون فولت. بنلاحظ الإلكترون بحاجة مينيموم 3,4، الفوتون بيحمل 4,13 يعني هي أكبر. بما أنه الإنرجي للفوتون بتقدر تعطيها الفوتون أكبر من الإنرجي ديكستراكسيون، معناتها في إميسيون موجودة، إميسيون دان إلكترون، يعني هالإلكترون رح يطلع دان إلكترون. طيب هذا الانرجي او الالكترون طلع هلا من الاتوم، يعني فينا نقول صار تنويه هيك وهذا الالكترون طلع لبرا ولكن هو اكتسب انرجي اكثر. مطلوب مني هلا انا اعرف، لانه قال لي سيوي كالكولي سون انرجي سينيتيك ماكسيمال دان الكترون. طيب الانرجي للفوتون كيف انصرفت؟ قسم منها هو انرجي ديكستراكسيون اللي هي 3,4، الباقيين بيروحوا سو فورم دينرجي سينيتيك لمين؟ للالكترون. معناتها اذا انا بدي هيدي بده يكون معي ها وها وانا معي اياهم، معناتها الانرجي سينيتيك لهيدا الالكترون بيساوي انرجي للفوتون موان انرجي ديكستراكسيون. الانرجي للفوتون هي 4,13. انرجي للديكستراكسيون الانرجي ou bien travail d'extraction c'est la même هي 3,4. الجواب بيكون
0,73 إلكترون فولت. هذه الانرجي سينيتيك اكي بار الالكترون. طبعا الانرجي سينيتيك اذا اعطاني الماس للالكترون بقدر لاحقا نجيب الفيتاس للالكترون يلي ماشي فيها.